أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إن نتطيرن بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولا يمسنكم منا عذاب عليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. آمنت بالله صدق الله العظيم.